المرايات مش دايما بتعكس الحقيقة، ساعات بتعكس حاجة تانية، حاجة واقفة ورا ظهرك وانت فاكر ان انت لوحدك. المراية دي ما كانتش بتاعتي، دي كانت هدية من جارتي، ست قصيرة وظهرها محني شوية، جلدها كان دايما مصفر وعندها ابتسامة غريبة. عمري ما فهمت هي عندها كام سنة، ولا بتيجي امتى، ولا حتى بتختفي ازاي. يلا بينا نبدأ الحكاية. أنا ساكنة في منطقة قديمة، البيت القديم ده سلمه كان حجر، والنور فيه دايما ضعيف حتى في عز الظهر. جارتي خبطت عليا في يوم وشايلة في ايدها مراية، وكانت لفاها بقماشة سودا. قالت لي بصوت واطي: دي هدية ليكي. قلت لها ليه؟ ابتسمت وقالت لي: علشان وشك حلو فيها. المراية كان حجمها وسط، بس إطارها كان خشب وغامق، بس إزازها كان نضيف بشكل مش طبيعي. شكرتها وعلقتها في أوضتي قدام السرير، وقلت لنفسي هخليها شوية قبل ما أشوف مكان تاني أفضل ليها. أول ليلة صحيت فجأة، حسيت إن في حد واقف. بصيت ناحية المراية، شفت نفسي وقتها واقفة مش نايمة. غمضت عيني تاني، بعد كده فتحت عيني، كل حاجة رجعت طبيعية. قلت لنفسي ده أكيد كابوس. تاني يوم وأنا بسرح شعري، لاحظت حاجة غريبة قوي. انعكاسي كان بيتأخر ثانية واحدة، حركة بسيطة بس كفيلة إن هي تخلي قلبي يقف. ومن اليوم ده بدأت أحس إن المراية دي مش دايما بتعكسني. مرة ألاقي وشي باهت، وساعات عيني سودا، وساعات مفيش انعكاس خالص. رحت أخبط على جارتي اللي هي كانت قدامي على طول. خبطت عليها، حد فتح الباب، بس ما كانش فيه حد أصلا. الشقة كلها فاضية، تراب، ولا أثر لحد. سألت البواب، قال لي الشقة دي مقفولة من سنين، وآخر واحدة سكنتها ماتت قدام المراية. رجعت أوضتي وأنا كل خوف، بصيت على المراية تاني. الظل بتاعها كان الست الغريبة اللي جابت لي الهدية، بس كانت ابتسامتها سودة وعيونها كانت بتراقبني. بس من بعد المراية دي الدنيا في البيت كلها اتغيرت. بقيت بسمع أصوات غريبة، بس الأصوات دي كلها جاية من ورا المراية. في البداية تجاهلت الموضوع، بس كل ليلة كانت الأصوات أكبر. دايما بلاقي خبط، حاسة إن في حاجة واقفة وراها. قررت أشيل المراية. لما شلتها قلبي وقع. لقيت الحيطة وراها عاملة دايرة غريبة، وكأنها مرسومة بالدم أو بالتراب. وسط الدايرة دي كان في شكل غريب، وش الست اللي جابت لي الهدية، بس مش نفسها هي. عيونها كانت سودا وكبيرة، وفيها ابتسامة مش طبيعية كأنها مش بشرية. اتجمدت مكاني، وكأنها كانت عايزة تقولي حاجة بس صوتها اختفى. سمعت خبط على باب الشقة، رحت أبص على العين السحرية. لقيت حيوان واقف، شكله غريب جدا، زي الديب بالظبط، بس وشه بشري. وقف ساكت، كان بيبص عليا. ما قدرتش افتح الباب. الخبط زاد عن الاول، والحيوان ده بدأ يتحرك، لكن مش داخل،
هو كان واقف ساكت على الباب، يعني واقف ساكت وبيراقب كل حاجة. بصيت على المراية، الست اللي جابت لي المراية دي ظهرت تاني، بس مش في الحقيقة، لأ، في المراية برضو بنفس الابتسامة، بس عيونها سودة تماما، وشها شبه متحول، كأنها بتراقبني ومستنية اللحظة المناسبة. ومن اللحظة دي كل ليلة الساعة 1 بالليل أسمع خبط من ورا المراية، وأسمع خبط على الباب، وأبص من العين السحرية ألاقي الديب ده واقف وساكت. حاولت أرمي المراية، رميتها في الشارع بدري، لكن كل مرة أرجع ألاقيها في البيت ومتعلقة في نفس المكان ونفس الدايرة على الحيطة. دلوقتي كل ليلة بسمع الخبط، بسمع نفس الأصوات، بس الست اختفت. مش عارفة هل أنا قدام المراية ولا أنا جواها. لو شفتوا مراية قديمة وست غريبة قالت لكم وشكم حلو فيها، ما تاخدوهاش، لأن المراية مش دايما بتوري وشك، ساعات بتدور على بديل.